يلا والله شكلك ما راح تخسر. مرحبا، كيفكم جماعة؟ اليوم تحدي البلالين. اليوم مؤمن عنده تحدي البلالين. شو مؤمن التحدي البلالين اللي عندك؟ اي شيء فقع، اي شيء. اليوم مؤمن بده يفقع 75 بالون بدقيقة واحدة. اليوم التحدي تاع مؤمن بده يفقع كل البلالين بايديه، باجريه، باسنانه، بالابره، بالدبوس، بس بدقيقة واحدة. إذا بيقدر يفقع هذول البلالين بدقيقة واحدة رايح ياخذ مني 50 دينار، وإذا ما بيقدر رايح يوقف على الكاميرا يحكي أنا مؤمن الهبيلي ما قدرتش أفقعهم. صح يا مؤمن؟ فرجينا البلالين، احمل لك بالون. فرجي للناس كيف. تمام. هسه مؤمن بتقدر تفقعهم أنت بدقيقة واحدة؟ اقدر. تحدي دقيقة واحدة. طيب شو رأيك تجهز حالك ونشوف إذا بتقدر تفقعهم دقيقة واحدة؟ مؤمن. نعم. يلا تجهز حالك. وانت قد التحدي؟ وعندنا تحدي البلالين اليوم. ايوه، بالكم مؤمن بيقدر على التحدي هذا تاع البلالين؟ بقدر. ما بتقدر. بقدر. مستعد انت؟ مستعد. يلا جهز حالك وخلينا نشوف بتقدر ولا ما بتقدر. مؤمن. نعم. جاهز للتحدي؟ جاهز. انت جاهز للتحدي؟ جاهز. انت قد التحدي؟ قد. تقدر تفقعهم؟ كلياتهم الدقيقة واحدة، وإذا فزت بتاخذ 50 دينار، وإذا خسرت بخسر ولا بتاخذ إشي. هي المنبه يا مؤمن بدي أجهز لك إياه، أول ما أحكي لك يا مؤمن ابدأ بدنا نشوفك بتقدر ولا ما بتقدر. يلا؟ يلا. بس أقول لك ابدأ بتبدأ. 1 2 3 ابدأ. 13 ثانية، دقيقة معاك، 60 ثانية. يلا والله شكلك ما راح تخسر. 28، 30 ثانية، ضل نص الوقت. والله شكلك راح تخسر. 40 ثانية، 41 ثانية. يلا يلا يا مؤمن، يلا يا مؤمن، يلا يا مؤمن، بس تخسر يا مؤمن، يلا يا مؤمن، يلا يا مؤمن، 51. مؤمن والله فاز مؤمن، والله فاز مؤمن، والله انك اسطورة، والله مؤمن فاز، اسطورة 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 اسطورة، فاز مؤمن. اوف والله انك اسطورة يا باي. شو ها؟ مؤمن أسطورة، أسطورة الأساطير، أحلى مؤمن. وبعد ما مؤمن فاز بالتحدي ولا بالوني خلى، ها كلياتهم. هسه بدي لم كل البلالين على الأرض عشان أعطيه الجائزة ال 50 دينار أردني ربحهم مؤمن الأسطورة، أسطورة. وبعد ما مؤمن فاز بالتحدي، ألف مبروك مؤمن المصاري. وتحدي تحدي تحدي 75 بالون فقعهم ب 60 ثانية. مؤمن انت اسطورة، كفو يا مؤمن، اسطورة الاساطير. مؤمن اليوم جاهز لتحدي الجوائز. معنا شيبس، طحين، مصاري مش كثير، ايباد جديد، شوكولاتة وشوكولاتة ومصاري 10. وبدنا نعمل التحدي انا ومؤمن، وبدنا نشوف كل واحد شو بده يفوز شو بده يخسر. مين بده يبلش يا مؤمن؟ انت. انا اول واحد؟ لا انت صغير من كبير. انت الصغير، يلا انت بلش. لا لا من اول حطحين، تعال حط لي راسك هون، تعال يلا حط راسك على حالك، يلا ماليش دخل، يلا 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 سكر عيونك. دوري، يلا خليك زي هيك، خليك زي هيك، ما بصير ما بصير. يلا يلا شوف. بعيدها. شيبس تاعي. يا دورك دورك، ما بصير تمسح، يا دورك. يلا اشوف. لا لا. الشوكولاتة إلك، يلا خذ. إلي الشوكولاتة. يلا دورك. باخذ المصاري اخر شيء انا. طحين. بالنص، هي على المصاري جاي. لا على المصاري. جاي هيك، جاي هيك. لا على المصاري. لا اجت هيك. بعيدها بعيدها، ها بالنص. ها لا على المصاري، يلا. يا رب الايباد يا رب. ايباد. ما ازعل الايباد، ها؟ ولا شيء ولا شيء، لا دوري. يا رب الآيباد. ولا شيء ولا شيء، دوري. شو مصاري؟ مصاري. قبل المصاري، شايف هيك؟ هات هات، عيدها. عيدها. ايباد. ايباد، ايوه ايباد جديد. خذ ما بين المصاري والطحين. انا اجيب المصاري هسه، راح كيف؟ لا لا يا رب يوقع يا رب. على المصاري، على المصاري. شوف يلا عيد دوري. يلا. يلا يلا. وهيك مؤمن. طلع علي مؤمن، طلع علي، طلع علي هون. كل واحد اخذ جوائزه. مؤمن مبروك الايباد. اخ يما، الف مبروك الايباد سيد مؤمن. طيب كيفت انت على طول. يلا احكي لهم مع السلامة.